السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا bien، وان شاء الله يا ربي تكونوا تشوفوا في هذا la vidéo وانتم في اجمل واحسن حال يا ربي. اليوم البنات جبت لكم كرتونة تاع رمضان ولا سلتي تاع رمضان اللي كنت دايرتها شهر رمضان المبارك. اقترب شهر الصيام والقيام، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. كنت دايرة فيها حاجات صغار، بغيت نشارك معاكم واش كنت دايرة. اول حاجة كنت دايرة هذه الباطه تاع الملح اللي لازم الملح ضروري في كل الطياب، راكم عارفين. هنا البنات شوية كنت نقصت من هذا الكيلو تاع السميد ورديت الاخر لبيت الخزين، سميد متوسط. هنايا الطعام البنات، وحده تاع الشعير وحده تاع طعام ابيض. وهنا البنات سليت لي بحمصه ومقارون كيما راكم تشوفوا. هذو بالك ما نستعملهمش في شهر رمضان المبارك، خليهم في الكرتونه تاع ما بعد العيد. ممكن نستعمل المحمصه في السحور ولا، لكن المقارون وتليتلي مستحيل. كنت داسه البنات وحاطه في بيت الخزين تاعي واحدة ملوخية كيما راكم تشوفوا، في كرتونتي عفوا ولا السلة ولا. حطيت هذيك الباطه تاع الكاطو البنات تاع التحليات، les كيسات هذو ندير فيهم قلب اللوز ولا ندير حاجة معسله نحطها فيهم، ولا خليهم للعيد ان شاء الله. كنت حاطه هنا البنات كما راكم تشوفوا ال flan، هذوك زوج كبار اللي كنتو شفتوهم، وهذو ربعه صغار. هذا واش كنت حاطه البنات. كنت دايرة كذلك البنات تحدي تاع جمع مبلغ مالي، تقدروا ديروا كيما تبغوا، اي طريقه تعجبكم. هذه طريقه مفيدة بزاف والنساء الجزائرية تقريبا كامل دايرينها. ان شاء الله يا ربي يكون يعجبكم الصوالح، حاجات بسيطة وصغيره، لكن كما تعرفوا انا نبغي نشارك معكم كل حاجة، اي حاجة نديرها نشاركها معكم. نلتقي في فيديو اخر والى اللقاء.